صباح الخير أو مساء الخير حسب التوقيت اللي تشوفوا فيه هذا الفيديو. إذا كنتي متابعة جديدة لا تنسي تضغطي على زر الاشتراك وتفعلي زر الجرس عشان يوصلك كل شيء جديد أنزله أول بأول. ما راح أطول عليكم في المقدمة وتعالوا ندخل في فيديو اليوم. أتوقع زي ما هو واضح من العنوان وزي ما واضح قدامكم، فيديو اليوم عبارة عن فلوج عن غسالتي ونشافتي اللي كثير منكم سألني عنها وقالوا لي أتكلم عنها، وإلى الآن من أول ما فتحت القناة إلى الآن وهم يطلبوني إني أتكلم عنها. أنا آسفة إني تأخرت عليكم، لكن في كل مرة كنت أنسى إني أتكلم عنها وجاء الوقت اللي أتكلم فيه عنها الآن. والحمد لله إني تذكرت إنه كثير منكم سألني عن غسالتي وعن نشافتي وطلبتوني فلوج أتكلم ما فيها، أتكلم عنها وأذكر لكم مزاياها وعيوبها وهل أنصح فيها أو لا وكم صار لها عندي. كل هالأشياء راح أتكلم فيها معاكم إن شاء الله بالتفصيل وقد ما أقدر إني أعطيكم معلومات وإن شاء الله إنها تفيدكم. بالنسبة للغسالة، غسالتي من LG أمامية زي ما هو واضح. لها معاي الآن تقريبا 10 سنوات، ما شاء الله تبارك الله. ما عمرها يعني تأذيت منها أو شفت منها حاجة مو كويسة، ماشية معايا تمام. إلا مرة واحدة ما أدري إيش اللي صار فيها، رفضت إنها تصرف الموية. حاولنا يمين يسار، فتحنا مقاطع في النت ما أدري إيه عشان نعرف كيف نصرف الموية. في الأخير زوجي ما أدري إيش سوى فيها وفتح لها من ورا من الخلف فك كذا فيها زي المربع ينفتح بمسامير، فتحها وطلع اللي حقها وصرف الموية ونظفها. أتوقع أنها كانت محتاجة تنظيف فقط لأن لقينا فيها زي الوبر وبقايا الملابس وكذا، فنظفها تماما ورجع شغلها ورجعت اشتغلت معي. فما أدري هل كان هذا هو السبب اللي ما خلاها تشتغل يومها وما خلاها تصرف الموية، أو كان في سبب ثاني وتحرك لما سواها زوجي. يعني هذه المشكلة الوحيدة اللي صادفتني، وما شاء الله تبارك الله مريحتني بشكل مو طبيعي. هنا قربت لكم شوي عشان تشوفون إيش مواصفاتها وإيش المفاتيح اللي فيها. طريقة استخدامها جدا سهلة. طبعا اللي عندي سعتها 6 كيلو. حالاتها يعني أو الجميل فيها أن صوتها يعني جدا واطي، مو صوتها عالي، وما تستهلك موية كثير، وحتى صوت المحرك حقها مرة واطي يعني مو عالي. فكل هذه الأشياء كانت من تعتبر ميزات فيها. وكمان كان عليها على الماطور ضمان 10 سنين، وفعلا ما شاء الله تبارك الله قلت لكم الآن تقريبا كملت 10 سنين، ماشي في 11 سنة، وما شاء الله تبارك الله مرة كويسة. وزي ما قلت لكم طريقة استخدامها جدا سهلة. هنا زرار التشغيل، أول شيء أضغط على زرار التشغيل، بعدين ألف هذا من هنا أختار الدرجة اللي أنا أبغاها. طبعا أول ما بضغط زرار التشغيل راح تطلع لي لمبات حول المفتاح. طبعا انا لما الفها كذا تلف وتختار اي درجة يعني من الملابس اللي انا ابغاها. عندك قطن سريع، يعني هذا غسيل القطن العادي، يعني اي ملابس قطنية عندك، بس انه سريع يعني ما تاخذ معك الا ساعة واحدة، لانك لو حطيتي على قطن بس ممكن تاخذ من ساعة ونص الى ساعتين تقريبا. فقطن سريع يعطيك ساعة واحدة. اصطناعي يعني هي الملابس اللي زي النايلون والاشياء هذه اللي ممكن انها تتقطع او شيء، فهتحطي لها هذه. أغطية السرير يعني زي المفارش حقت الأسرة الخفيفة تشغلين عليها هذه. الثقيلة زي الألحفة، المناشف، الجاكيتات تحطين عليها ثقيل وزي كذا. سريع 30 هذا يغسل نص ساعة فقط، وبعدها يعطي شطف وتنشيف سريع. هذه إذا كنتي مستعجلة تبغى تغسلين ملابس سريعة. هنا الشطف والتنشيف، طبعا كلها هذه تشطف وتنشف بعدها، يعني ما يحتاج انك تسوي شطف وتنشيف. بس لو حسيتي ان الملابس لسه فيها صابون او حابة تعيدي تشطيف شطف وتنشيف مرة ثانية، او انك غسلتي ملابس برا او اي حاجة برا وتكون محتاجة بس انك تشطفيها وتنشفيها، بس تختاري هذا الخيار. طبعا قد ما تلفيها تلف معاكي وتختاري الخيار اللي انتي تبغاه. شوفوا راح في الجهة الثانية. نفس الشيء هنا في الجهة الثانية عندك العناية بالطفل، ملابس الأطفال اللي يعني يبغى لها عناية خاصة. وطبعا كل خيار لو تشوفون تتغير عندك مدة الغسيل. طبعا أول ما تشغلينها بعدين تشتغل على كلمة غسيل فقط، بعدها بفترة تحول وتصير شطف، بعدها بفترة تحول وتصير دوران. يعني كل ما قلبت على يعني شغلة تسويها يطلع لك هنا إيش مكتوب.
هنا يعلمك يعني انها تسوي غسيل وشطف ودوران، ويطلع لك كمان هنا درجة قوة الدوران. قوة الدوران هذا المحرك هنا جوا قد ايش سرعته يدور، في 800 دورة 600 دورة 400 دورة زي كذا. وكمان درجة الحرارة. يعني هنا مثلا لو اخترت ايش هذا عناية صحية، معليش في بقعة هنا خلنا نشيلها نفسية أنا. المهم هنا عناية صحية، يعني الملابس اللي تحتاج عناية بالحرارة وبالبخار والأشياء هذه، تعقيم يعني من الآخر، تختاري لها عناية صحية راح يستغرق وقتها 2.25 ساعة. درجة الدوران حتكون 800، إذا تبغي الدوران يكون أقل فيك إنك أنتي تحددي الدوران اللي انتي تبينه يعني بكيفك، بس هو الأصل 800 دورة في هذا الخيار. كمان بالنسبة لدرجة الحرارة نفس الشيء، انتي تقدرين تغيرين درجة الحرارة زي ما انتي تبغي، بس انه العناية الصحية لازم حرارة، فيعطيك انه بس 95 و60 درجة. بس شوفي في الخيارات الثانية مثلا لو قلت قطن اقدر اني اوصل الى كولد، يعني حتى بدون حرارة أقدر إني أخليها 30 40 60 95 قد ما أبغى أنا، بس لأنه هذا عناية صحية يحتاج حرارة فمعطيك بس الدرجتين هذه وهذه. طبعا بالنسبة لباقي الأشياء كلها نفس الشيء. في عندك إذا عندك تبغين خيار الغسيل اليدوي، زي مثلا أنا عباياتي أحط عليها غسيل يدوي أو ناعم، عشان يعني تكون غسلة بسيطة يا دوب تتحرك بخفة. شوفوا لما أحطها على ناعم، أولا المدة الغسل مع الشطف والتنشيف كلها 1 ساعة، وبتدور 600 دورة، يعني بتكون دوراتها أقل، وكمان أنا بحطها على 400 ما بخليها يعني مرة. ودرجة الحرارة كمان أخليها على 30 درجة مئوية، لأني ما أحب العبايات تتأثر معاي بالحرارة. عموما سهلة مرة، بسيط استخدامها جدا. طبعا أنا ماني حاطة فيها ملابس الحين، لكن مو مشكلة بشغلها معاكم. مثلا إني اخترت ناعم، على طول أسوي كذا بعد ما أختار أنا اللي أبغاه وأشغلها. هي تلقائيا هنا راح تصب الموية، تنزل الموية وتنزل الصابون. طبعا هذا هو درج الصابون والموية، ما فيها أي شيء جديد، وبعدها تبدأ تدور. كمان إذا حابة توقفيها مؤقتا، نسيتي شغلة، نسيتي ما حطيتي لبس أو حاجة، أو تبغي توقفيها شوي ما تبغيها تشتغل الحين، تبغي يعني كيف أقول لكم، انه ما كنتي تبغي تشغلي عليها الحين، ممكن تشغلي عليها بعدين، توقفيها مؤقتا بعدين ترجعي عادي تشغليها متى ما تبغي تطفينها كمان عادي، ممكن تطفينها تستني شوي، ما راح تفتح معك على طول. شوفي ما راح تفتح، ليش؟ لانه فيها امان انها ما تفتح، لكن بمجرد ما تعطيك صوت تك يعني فك زر الامان، بعدها تقدري تفتحينها بكل سهولة. وهنا أتكلم عن الشيء اللي أقول حرام ما يكون موجود في كل بيت، لأنه فعلا شيء خاصة اللي عندها عيال، وخاصة اللي تسكن في مناطق باردة وما تجف فيها الملابس بسرعة. يعني أنا أقول حرام ما يكون عندك مجفف حراري في البيت، وإذا تقدري خليه هو من أولوياتك، خليه قبل أي حاجة ممكن تجيبينها إنك تجيبي مجفف حراري. بالنسبة لي المجفف الحراري حقي أو النشافة زي ما تسمونها، الشركة بريطانية، أنا آسفة في واحدة قد سألتني قبل وقلت لها شركة إيطالية، هي بريطانية، اسمها بديتك أتوقع زي كذا إنه مكتوب اسمها هنا، شوفوه أتوقع إنه اسمها بديتك، إن شاء الله إني نطقتها صح، لأني دورت لها على النت على الماركة هذه ما لقيتها. وقتها أنا ما قد سمعت في الماركة هذه أبدا لما جيت أشتريها، لكن نصحني فيها الرجال في المحل واشتريتها، توكلت على الله وأخذتها والحمد لله. طبعا أخذتهم الثنتين في نفس اليوم، وما شاء الله تبارك الله لها الآن 10 سنوات ما عمرها يعني اشتكت من حاجة، ما شاء الله تبارك الله ماشية معي زي الساعة. هنا كمان قربتها لكم عشان تشوفون الخيارات اللي فيها. طبعا هذا هو زر التشغيل. أول شيء تختاري أنت درجة الحرارة اللي تبغينها، من هنا تلفينه زي ما تبغي، وبعد ما تختاري درجة الحرارة اللي تبغينها تشغلين
زر التشغيل. طبعا كيف تعرفين درجة الحرارة المطلوبة؟ مكتوب عندك هنا كل شيء، إذا تبغي تجفيف القطن، إذا تبغي يعني كل شيء تبغي، الأشياء الخفيفة، الأشياء الناعمة، البوليستر، كل شيء يكتب لك هنا إنه درجة الحرارة المطلوبة كم، إنه من 120 إلى 160، من 100 إلى 140 زي كذا. عموما بالنسبة لي أنا ما قد حطيتهم أكثر من 80 دقيقة لجميع الملابس حقتي. يعني إذا شفت إنها خفيفة دائما أحط 60، إذا شفت إنها ثقيلة زي القطن والجنوز والأشياء هذه أحط 80. ما قد حطيت أكثر من كذا أبدا. طبعا الزرين هذه سيبكم من هذا انكسر، هذا الشيء الوحيد اللي خرب عندي انه انكسر الزرار، بس لو لقيت له زرار حبدله ان شاء الله. المهم هنا وش عندك الازرار هذه، هذا ضبط الحرارة، وهنا ضبط العناية بالتجاعيد، ضد التجاعيد يعني. طبعا كذا شوفوا من الجنب انا ضغطتها، يعني لما تفكينها تصير الحرارة نص، يعني تصير نص حرارة، مو حرارة عالية. لما تضغطين عليها تكون حرارة كاملة. وهنا كمان انك تشغلي ضد التجاعيد او عادي ما يهمك يكون فيها تجاعيد او لا، اهم شيء انها تنشف. انا بالنسبة لي مشغلته لاني ابغاها ضد التجاعيد، وحرفيا تطلع لي الملابس مو محتاجة كوي ابدا، الا بعضها زي مثلا ثياب زوجي يعني يبغى لها شوي انك تمرين عليها عشان تصير اللي مرة يعني ما فيها ولا شيء. بس بالنسبة للجنوز، تيشيرتات، ملابس بيت، بجايم، كل حاجة ما صرت اكوي ولا حاجة، حرفيا اطبقها على طول. وبس والله يعني مرة حلوة هذه الشركة، ومرة ما عانيت فيها، وأنصح فيها جدا. أنا ما أدري هي لسه موجودة أو لا، بس جدا أنصح فيها. طبعا زي ما قلت لك، بعد ما تختاري درجة الحرارة اللي انتي تبينها، أي درجة تختارينها، الدرجات مكتوبة هنا على الحافة، 40 60 80 100. افرضي حطينا 100، تسوين تشغيل على طول اشتغلت معانا. وبس خلاص خلصتي، تبغي تطفينها طبعا كذا ما تطفى، بمجرد ما تفتحين الباب تطفى. هذه هي. طبعا هنا لسه ما نظفتها، فيها وبر هنا تعلق فيها في الحواف، بس اني انا عمدا ما نظفتها لاني ابغى اوريكم حاجة هنا. الحلو فيها طبعا انه فيها هذا الشيء، مو كل المجففات يكون فيها هذا الشيء اللي هو مصفاة للوبر. شوفوا كمية الوبر والشعر والأشياء اللي مسكت في المصفاة. طبعا أنا عمدا ما نظفتها، يجي فيها أكثر من كذا، نظفتها لي يومين تقريبا وتركتها علشان أصور وأوريكم. شوفوا كيف ينشال بكل سهولة، بمجرد ما أسوي كذا شوفوا ينشال الوبر كله. يعني عادي أنا أشيله زي كذا أرميه، وبعدين أنفضه بفرشة خفيفة مخصصتها له، وأمسحها مسحة خفيفة وكل شيء يروح وتمام. هذا كله وبر من الملابس. وبس تشيلينها عادي كذا، تفكينها وترجعينها، ترجع على طول. شوفوا الشيء لها سهل وترجيعها كمان سهل. بالنسبة للأسعار، أنا قلت لكم إني شريتها من 10 سنوات، وقتها كانت الأسعار أرخص وكمان ما كان فيه ضرايب، فأخذت الثنتين يومها ب3000 ريال أو 3200. الغسالة كلفتني 1300 ريال، أو عفوا الغسالة كانت ب1500 والنشافة كانت ب1300، يعني كلها على بعض كانت بحدود 3200 أو 3300 ريال مع بعض. وأخذتهم من محل واحد، أتوقع أنه محلات الريم اسمه، للإلكترونيات، موجود في شارع أبو بكر في مدينة الطائف إذا ماني ناسية. أخذتها من عندهم وما شاء الله تبارك الله صراحة، يعني ما ندمت اني اخذتها. وهل انصح فيها؟ نعم انصح فيها وبقوة. بالنسبة لي للغسالات، افضل غسالات الجي بلا منازع. بالنسبة للنشافات انا ما عندي اي خبرة عن اي نشافة ثانية، وهذه النشافة الوحيدة اللي قد جربتها واستخدمتها. كمان نصيحة مني لكم، لا تفكرين تاخذين الغسالة اللي تيجي غسالة وفي يعني غسالة مع مجفف حراري في نفس الوقت، 2 في 1، لانه كل اللي اخذوها كذا 2 في 1 خربت عليهم. وأولهم أمي، ومو واحدة، 2، يعني واحدة اللي في مدينة الباحة وواحدة اللي في مدينة جدة.
يعني شريتهم الثنتين في نفس الوقت، حطت واحدة هنا وحطت واحدة هناك، غسالة مع مجفف حراري، وواحدة كانت سامسونج وواحدة كانت شركة ثانية أنا ماني عارفة إيش هي. ثنتينهم خربوا، وثنتينهم نفس المشاكل تقريبا. فأنا أفضل إنك خذي غسالة لحالها وخذي المجفف لحاله. وبكذا نكون وصلنا لنهاية فيديو اليوم. أتمنى الفيديو يكون عجبكم. إذا كان عجبكم لا تنسوني من اللايك والكومنت والاشتراك. أحبكم كثير، أشوفكم في الفيديو الجاي، ومع السلامة.